كيدير لا قفل لا والو الخوت. جا حال السجنه، راه هو الخوت جا حال السجنه كما كتشوفوا، جا حال السجنه، راه هو العج ديالهم الخوت كما كتشوفوا، خلى العج ديالهم الخوت، ولكن ماشي مشكل الخوت. المهم الخوت غنقول لكم اليوم كيفاش غتتجاوزوا طريقه ديال باسهل طريقه الخوت، اسهل طريقه الخوت غنقولها لكم كيفاش تجاوزوا زويجه ديال ال vrai وغتسهل عليكم الخوت المأموريه. اول حاجة الخوت خرجوا الحمام، نقول لكم الحمام اللي غنستعملوا بها الخوت هاد الطريقة هادي. والخوت حنا ما طلعنا الخوت كما كتشوفوا، وجوجه اللي غنخدموا عليها الخوت في هاد la vidéo. ها هي الخوت الجويجه الخوت كما كتشوفوا، جوجه البلجيكيه. ها هما الخوت كما كتشوفوا جويجه الخوت، غنوريكم الخوت الطريقة كيفاش تجاوجوهم. غادي هادو راه مجاوجين الخوت، موالفين الخوت. نقول لكم حنا الخوت غير الطريقة الخوت كيفاش تجاوجوهم. هما الخوت بقاو معنا وعطونا الراي ديالكم في الفيديو الخوت، تفرجوا فيه كامل، عطونا الراي ديالكم في la vidéo الخوت.